الناس اللي مخرجين من المدارس نلتزم باللي خرج المنصب تاعو موجود يقارب 20 مليار دولار، يعني هذه رجعناها. المال مخزن quelque part في les caves ولا في كذا، انا معاه وعنده حل اخر. واحد عنده طيارة خاصه، واحد ينوض على 5 تاع الصباح باش يصح له sachet تاع حليب. لازم الرقمنه باش نوصل نعرف ما هي العائلة اللي عندها دخل واحد. يجي النهار وين la numérisation تكون والشيء المستور يتكشف. عزيز قدرة شرائية تاع المواطن، نرفع المرتبات سنويا. أنا عمري ما نضحي بإطار لأن الناس تنتقدوا فيه. Investir en Algérie, c'est pas aller à l'aventure, c'est un investissement sûr. مع أوروبا علاقات موجودة وتزيد تتقوى. ما تجيش اليوم يعني تدخلني في اطار ضيق، تاشيرة ما تاشيرة، علاقات اخرى. نمشي لروسيا، نمشي ونمشي للصين كذلك في اطار الجمعية العامة للامم المتحده، حتى أن تصبح فلسطين دولة كاملة الحقوق داخل الامم المتحده. احنا لازم يعرفوا الجزائر مليح، لما تكون شي حاجة الشعب الجزائري اولى بالمعلومه. كون كانت فيه وساطة انا نقولها للشعب الجزائري وما ندرجش هذا. اللقاء الإعلامي الدوري للرئيس الجزائري تتابعونه اليوم على الساعة 8:30 مساء بتوقيت الجزائر على قناة الجزائر الدولية.